السلام عليكم ورحمة الله، رمضان كريم. اليوم غادي نشارك معكم الحريرة ديالي أول نهار في رمضان. كناخد هنايا العدس كنغسلو ونحطو على جنب ودايره الماء كيطيب، وهنا الحمص كيف العادة كنخليه في الماء ديالو، كنحيد الماء كنقيه ونغسلو ونعاود نرجع له الماء ديالو. صافي هنايا غادي ندير القزبور والمعدنوس والكرافس. العطريه انا غادي نحطها لكم ديال الحريره. وهنايا في الاناء اللي فيه العدس مغسول ومنقي خويت فيه الماء طايب، نخليه 6 ديال الدقائق عاد نضيفو في الكوكوط، يعني باش نحافظوا على العدس ديالنا ما تحيدش له القشرة ويطيب وهو يبقى هكاك يبقى صاين، يعني ما تفكش القشرة ديالو على العدس، كتبقى كل حبه بوحدها مفروزه وهي طايبه، وفي نفس الوقت ما كطلعش لينا ديك القشرة في الكوكوط. صافي دابا راه غادي نضيفو على الكوكوط ونردها طيب. صافي هنا رديت الكوكوط كطيب، دزت هنا في العجانه درت الفينو والفورص مقياس. صافي وعجنتهم بالماء دافي، درت فيهم خميره ومليحه وشوية السنيده وخليتها ترتاح. هنا الحريره ديالي طابت، غادي ندورها بشوية ديال الدقيق والخميره البلدية. صافي غادي ندورها بالخميره البلدية، كتجي زوينة ما كتضركش الحريره هكايا، والخميره بلديه مزيانه هكا المعدة والمصارن، يعني ما كتضركش في الحريره. الحريره ديالي دورتها وجات هي هذيك، درت ليها السمينه ودرت ليها مطشه ديال الحك، مطيشه اللي عندي مطحونه، كتجي بهاد الطريقة. والعدس ديالنا كيبقى هو هو. ندوزو للبطيبيطات. من بعد ما ارتاحت العجينة قرصتها وسرحتها وخديت هكايا، ما تكونش غليظة ما تكونش رقيقه، وخديت واحد الغلاقه هكا باش غادي نقطعهم يجيوني في حجم واحد. صافي وفي المقلاة عندي هنايا صدر ديال الدجاج، شوية الخرقوم، الابزار، الزيت. المهم خليتهم كيتشحروا وبديت كنكمل هنايا الكريسات ديالنا مقطعين هكا على هذا الشكل حتى نكملهم كاملين، وانا كنحرك في نفس الوقت. هنايا كنخليوها دغيا كتشحر باش ما تقسحش لينا. صافي ونطفيو عليها. فيه شوية la moutarde في داك الدجاج. وهنايا غندوز نبدا كنطيب هذوك الاولات اللي قرصت خمروا، ونبدا بهم كنطيب. يلا كيشدوا شوية وكنقلبهم باش هكا كيتنفخوا ويجيونا هكا محلولين من الداخل. كنتابع هاد الطياب ديال هاد الكريسات وحده بوحده، اللي طابت كنحيدها حتى كنكملهم. صافي وغندوز للحشوه، كنزيد على خيزو محكوك وكورجيطه محكوكه، شوية ديال الزعتره وزيت البلدية، وكنشحرهم شوية ومليحه، والثومه شوية بودر ما نكثروش منها. صافي وغنزيدو داك الصدر ديال الدجاج اللي شحرنا غنزيدو عليه ونحرك. هنا غنزيد ال maïs، لكم الاختيار، انا في بلاصة الزيتون درت ال maïs. صافي ونشحر كلشي مزيان ونطفي البوطه، يعني في المرحلة الاخيرة كنطفي دابا البوطه ونخلي الحشوه حتى تبرد. هنا البطيبيطات وجدوا. صافي غادي نعمرهم، كنديروا ليهم غير داك الفرماج تاع ساندويتش. صافي كنعمرهم كيجيو بهذا الشكل زوين. نتمنى يعجبكم هذا الفيديو. رمضان كريم. شكرا، الى فيديو اخر ان شاء الله.